زين، اشتكيت؟ استاذ، اشتكيت، فيدزون خبر انه الشيخ عشيرتي يعطونا 5 ملايين دينار على مود هاي رجلي. شوف هاي الرجل راحت ب 5000 دينار. روح بس باي عالم، روح شوف الاخطاء الطبية ايش قد العالم يعني تسويها اللي مو مو لو يعطونك كنوز الدنيا رجلك ما ترجع بعد. استاذ، يعطوني مليارات العالم كلها، خوش مخلي اموري بيد رب العالمين. اشتكيت هسه الوزارة قصرت الطبيب؟ استاذ، كل شيء ما سوى للطبيب. دز عليه الوزير صالح الحسناوي، قابلني، انطاني ورقة للاطراف الاصطناعيه موجودة عندي. فرحت، قالوا احنا ما نمشي بحكي الوزير، انت كمواطن. حبيبي قاسم، الله يكون بعونك والله يسهل امرك ان شاء الله. الله دكتور حيدر. تأمرني بشيء؟ استاذ، بس اريد مناشده الرئيس وزراء ووزير الصحة بس. شنو تريد من عندهم؟ انه يساعدونه بطرف على مود اعين والدتي على هاي العيشة الصعبة. لا، انا اقول لك كل شيء ما تقبض من عندهم. بكت الله ان شاء الله. كفيلك الله، لا وزير الصحة اللي ما احترمه ورقته وامره، ولا رئيس الوزراء اللي ما يدري بيك بالشمس لو.